عسلامة البنات ومرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله تكونوا في الف خير وصحة وعافية. اليوم كما تشوفوا باش نعملوا مع بعضنا الكسكسي التونسي وباش نعطيكم الطريقة اللي انا نستعملها. ننصحكم انكم تجربوها وتابعوا معايا الفيديو باش تشوفوا الطريقة بالتفاصيل. اول حاجه باش نبدو بها هي ناخذ اللحم اللي باش نستعمله، الكميه اللي حاجتي بها نصب عليها زيت الزيتونه، وديما نستعمل زيت الزيتونه باش نطيب به وباش نبدا نفوحها. بالنسبه للفاحات باش نستعمل مغرفه فلفل كحل، نص مغرفه صغيره كركم، ومغرفه ونص ابزار. عليهم زاده باش نستعمل مغرفه فلفل احمر مهروش، ومغرفه صغيره هريسه عربي. باش نحط زاده كيف كيف الزنجبيل. انا نستعمل اوسي زاده كانت تكون موجوده عندي، نستعمل حتى القرفه شويه بكونتيتي صغيره، ومعرفه صغيره ملح. بالنسبه للملح كان احنا باش نفوحوا اللحم توا باش نستعملوه توا نحطوا الملح ميسالش، سينو كان احنا باش نحطوه يرتاح شويه في الفريجيدير لا نخلوه بعتلك باش نجي نطيبوا بيه وقتها نزيدوا له الملح. هنا باش نقص عليهم زوز روس صغار بصل خاطر انا عندي الصغير على الاخر، وباش نزيد عليهم كمية الطماطم اللي باش نستعملها. عندي لهنا مغرفة كبيرة جست حلتها في الماء، هذاك علاش تبان معناها برشا. وباش نخلط اللحم متاعي ونحطه على شيرة. لهنا عندي كيف كيف الحمص ما نطيبش في وسط المرقة، علاش؟ على خاطر باش يبيضها ونزيدوه جوست في الاخر، معناها بعد ما يطيب باش نطيبه بوحده في كسرونه، باش نحط عليه شويه ملح وكركم ونطيبه، وفي الاخر باش نزين بيه، اما مش من الاول نحطه في المرقة. توا نرجعوا للحم متاعنا ونبدو نحضروا في السقاء. حطيت لهنا المقفول باش نحط فيه اللحم، مانيش باش نزيد الزيت خاطر ديجا عندي الكميه الكافيه اللي صبيتها في اللحم. توا باش نخليه يتقلى شويه باش نحو الكروسيه متاع الطماطم، وممتون باش يتحل الزيت في الصوص. وبعد ما قلينا الطماطم بالكدا وتنحت الكروسيه متاعها باش نصبوا الماء وباش معناها نمرقوه لين نعملوا السقا متاعنا. لهناك يبدا الماء ديجا بدا قريب باش يفور، انا باش نرمي السفناري على خاطرها هي اكثر خضره تاخذ وقت باش. ولا هنا كما قاعدين تشوفوها والحمص متاعنا زاد قاعد يطيب، وانا لهنا خليتهم توا يطيبوا وتعديت باش نحضر البطاطا. البطاطا انا ما نحبش نطيبها في وسط السقا، ما تعجبنيش بصراحه. لهنا غسلتها قشرتها وغسلتها وكسيتها هكا كما تشوفوا، مش جويده ومش خشينه، باش نصمتها في الماء والملح والكركم ولين نحط فيها الفرشيطه طيب. اما بعتلي باش نقليها مانيش باش نحطها في الصوص. وتوا نتعدوا انا لهنا جبت التبسي متاعي وباش نبدو نحضروا في الكسكسي. انا لهنا بالنسبه لزوز اشخاص نكيل بالكاس هذاك، نعمل كاس ونص. ديجا معناها يكون باهي ويفضل منها حتى. باش نحط له شويه كركم شويه ملح شويه زيت نحركهم. وبالنسبه للماء انا نستعمل الماء ناخذه ما ناخذش بارد، ما ناخذه دافي شويه باش معناها ينفخ الكسكسي بطريقه اسرع. نصب عليه شويه ماء ونحركه شويه، وبالتالي نخليه نغطيه بالمنديله ونخليه يتشرب هذاك الماء في عقله، من معناها ما نزيدش نحركه اكثر، جست نخليه يشرب الماء وكهو. هذه الطريقة بالنسبة لكسكسي الباكوات واللي هو بالطبيعة يطيب أسرع. أما سميد فهو عنده طريقة أخرى، كل حاجة مختلفة على الأخرى. انتر طون خديت البصلة هذه الصغيرة باش نرميها توا في السقاء تبنن برشا. رجعوا للكسكسي متاعنا، جبت الكسكاس وثبت الكسكسي فيه شكعابر حليتهم، وتوا باش نصبه في الكسكاس باش نهزه يتفور. اما قبل ما بنهزه يتفور برشا عبادي ديجا يحطوا فيه هكا كيما نقولوا احنا منديله صغيرونه فيها فحات وشورد قرنفل وقرفه ويسكروا عليها ويحطوها فوق الكسكسي باش تفوح. انا لهنا جوست عندي العود القرنفل باش نحطه بالطريقه هذه فوق الكسكسي باش كي نحطه باش كي معناه نحطوه يتفور ديجا يعطي فيه مطعم هكا ابن. ونهزوا الكسكسي متاعنا نحطوه يتفور فوق الكسكسي. وتوا حطينا الكسكس متاعنا فوق المقفول وباش نغطيه بمنديله باش يطيب في ساعه، اما ما نحطوش فوق الغطا متاع المقفول طول على خاطر يعجن الكسكسي متاعنا. ولهنا بعد ما تفور الكسكسي متاعنا التفويره الاولى خرجناه معناها رجعناه في الشقاله باش نسقوه التسقيه الثانيه.
في التسقية الثانية هذه يبدأ الكسكسي ديجا قريب يطيب، نسقوه وباش نرمو الخضرة متاعنا ونعاودو نرجعوه يفور. بالنسبة للخضرة اللي نرموها في الوقت هذايا تشوفوها معايا باش نرمي انا لهنا القرعة الخضراء والقرعة الحمراء. كان عندنا ديجا حتى البطاطا تترمى توا، على خاطر هذه معناها كيما نقولوا التفويره الاخرى في ساعة ما تاخذش وقت زي التفويره الاولى، ومعناها جوست هكا باش تطيب الخضره وكهو. أستوس أخرى في الآخر بالكل كي باش معناها قريب باش يطيب الكسكسي صايي، نرمو قرن فلفل أخضر في السقا باش يعطي مطعم مزيان. أبار الفلفل اللي احنا ديجا باش نقلوه باش نزينو به من فوق، نرمو فلفل واحد آخر باش معناها يسيب المطعم متاعه في الكسكسي. والا انه من الاول كي باش نجو نقلو باش نجو نصبو الزيت من الاول في المقفول متاعنا ديجا، نجمو هذاك الزيت الاول نقلو فيه الفلفل هاوينا هكا ولا هكاك تولي ديجا عطى المطعم متاعو. ولهنا كيما قاعدين تشوفوا معايا باش نحط الخضرة متاعي وباش نرجع الكسكسي يتفور التفويرة الثانية مش برشا، شوية وقت ونتعدوا مع بعضنا نزينوه. توا باش نتعدو نسقو الكسكسي متاعنا ونحضروه نزينوه. عنا البطاطا المقلية، عنا الفلفل، وعنا الحمص، وعنا زدت طيبت كعب عظم وقسمتها على زوز. باش ناخذ تبسي الصغير هذاك باش نحي فيه الخضرة كلها والحمل كلها، باش يبقى لي السقا معناها نسقي بيه. وهاوينا الخضرة على شيرة بعتلي باش نحطها في الشقلة متاعي فوق الكسكسي. ونخليكم تتبعوا معايا طريقة التزيين متاع الكسكسي. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم الوصفة. ونخليكم توا مع بقية الفيديو، نتمنى يعجبكم. وما تنسوش باش تعملوا سابوني وجيم اذا كان عجبكم الفيديو بالطبيعة، وتشجعوني بالجيم والكومنتير والبارتاج زادة مثالش. وبسلامة، ونتلاقوا في فيديو جديد ان شاء الله.